مرحبا اصدقائي، اجينا لهون على الموقع السهل والبسيط يلي هلا رح نشرح مع بعض عنه اصدقائي ونتعلم فيه كل شيء بالتفصيل. اصدقائي طبعا انا شارح هذا الموقع من قبل وراح نرد نشرح عنه مشان نفهم بعض التفاصيل يلي انا ماني شارح عنها بالفيديو السابق. اصدقائي هون عنا لموضوع التسجيل اصدقائي، انه تضغطوا على الرابط يلي حاطط لكم اياه انا اسفل الفيديو وبدخلكم على هاي الصفحة. هون اول شيء بتدخلوا البريد الالكتروني، ان كان Hotmail، ان كان Gmail، ان كان ياهو اصدقائي، وبعدين بتحطوا كلمة المرور، وبعدين بتأكدوا كلمة المرور، وبعدين بتدخلوا الرقم يلي موجود هون، وبعدين تعملوا تسجيل اصدقائي. بما اني انا مسجل بالموقع راح اعمل تسجيل دخول ونشرح لكم اصدقائي كل شيء بالتفصيل. دخلنا هون اصدقائي على لوحة الموقع الرئيسية. مثل ما شايفين اصدقائي هون اعطيكم بعض المهامات انكم انتو مشان تعملوها وتربحوا منها فلوس. هلا اول شي عنا هون بنضغط هيك اصدقائي، وبنضغط هيك اصدقائي على اي مهام بدكم، يعني عن طريق الفيسبوك او عن طريق التيك توك او عن طريق تويتر، اي مهام اصدقائي بتروحوا بس هيك بتضغطوا عليه مشان تروحوا تقدموا اصدقائي. هلا بما اني انا VIP واحد بحق لي كل يوم 4 مهامات اني انا اتممهم. انتوا اول ما تسجلوا رح تكونوا VIP 0 اصدقائي. VIP 0 بس بحق لكم تعملوا مهامين باليوم، وكل مهام بيعطيكم 70 سنت اصدقائي. بعد ما نضغط نحن اصدقائي على المهامات، على مهامين ان كنتوا VIP 0 وان كنا VIP 1، نضغط على 4 مهامات وبندخل هيك على مهمتي. وهون اصدقائي بنفتح هون وبنشتغل فيهم. بعد ما نحن نضغط عليهم هون هيك، نضغط عليهم هيك اصدقائي، بنروح على مهمتي وبنفتح هون، وهيك بيحسب لنا اصدقائي الفلوس تبعتنا. هاي خلصنا الموضوع المهمة. عنا هون اصدقائي الملف الشخصي، هون الملف الشخصي تبع الشركة، شارحين لكم كل شيء عن الشركة اصدقائي. وعندكم هون فيديو تعليمي، وعندكم هون مكافآت الترويج، وعندكم هون تصنيف النجوم اصدقائي. هدول عم يسحبوا من الموقع، عفوا هدول اصدقائي هلا حاليا عم يسحبوا من الموقع، او هلا سحبوا من الموقع مثل ما شايفين اصدقائي. 4 دولار، 1.40، 4 دولار، 10.80، 23 و40. شايفين كيف اصدقائي؟ هلا هدول كلهم عم يسحبوا من الموقع، ونحن هلا رح نسحب مع بعض مشان نتعلم كل شيء بالتفصيل اصدقائي. هلا هون بعد ما اتممنا نحن المهام، ضغطنا هيك على اليوم مثل ما شرحت لكم، وجينا على مهمتي لهون وضغطنا عليهم وفتحنا هون. تمام اصدقائي، شرح بالفيديو الماضي فاتح مهمات، لانه انا مهمات اليوم منتهية ما راح تفتح معي بقائمة المهامات اصدقائي. هاي خلصنا من اول شغلة نحن لازم نعملها. عنا هون الترقيات اصدقائي. هلا انا VIP 1، اول ما تدخلوا انتم اصدقائي بكونوا VIP 0، بيعطيكم مهمتين باليوم وبيعطيكم 70 سنت على كل مهمة، والدخل اليومي هو 1.40 دولار اصدقائي. شايفين كيف؟ وهذا الرقم، هذا الرقم وقت بتكونوا انتم VIP 1 بتقدروا تسحبوه اصدقائي، وقت بتكونوا VIP 0 ما راح تقدروا تسحبوه. هلا راح اعلمكم بالتفصيل كيف نحن نوصل مع بعض لل VIP 1 اصدقائي. عندكم هون اصدقائي ال VIP 1 بيعطيكم على كل اعلان 1 دولار، وعندكم المهامات او الاعلانات اليومية هي 4، الدخل اليومي 4 دولار. وال VIP 2 بيعطيكم 1.35، وعدد المهامات اليومية هي 8، والدخل اليومي 10 دولار اصدقائي. وال VIP 3 المهمة بيعطيكم عليها 1.95، وعدد المهامات اليومية 12، وبيعطيكم الدخل اليومي اصدقائي 23.40. هلا هدول ال VIP يات اصدقائي. بنجي هيك على الربح. عندكم هون اصدقائي شارحين لكم كيف بيتم الارباح هدول نفسهم يلي انا فرجيتكم اياهم. نضغط هيك على لي اصدقائي. هون عندكم هذا كود الترويج تبعكم، راح فرجيكم اياه في له مكان ثاني. هون ادعوا الاصدقاء، هذا اصدقائي هون هذا الرابط هو رابط الاحالة تبعكم، يعني بدكم تدعوا اصدقاء تاخذوا رابط الاحالة هيك وبتدعوا فيه الاصدقاء، وكود الدعوة هو هذا هو اصدقائي، كود الدعوة هو هذا اللي انتم شايفينه قدامكم، بيفيدكم او بنطلبه نحن وقت الترقية. كيف نحن بدنا نترقى بشكل مجاني اصدقائي؟ ما بدنا ندفع فلوس، نحن بدنا نترقى بشكل مجاني من هذا الموقع. كيف؟ بنضغط هيك على ادعوا الاصدقاء. عندكم هون اصدقاء هذا الرابط تنسخوه هيك، هذا الرابط اصدقائي بتبعتوه او بترسلوه ل40 شخص، وال40 شخص يسجلوا عن طريق الرابط تبعكم. يعني انتم سجلتوا بالموقع عن طريق الرابط تبعي، وانتم بترسلوا الرابط تبعكم ل40 شخص، و40 شخص سجلوا بالموقع. هيك بتكونوا انتم حققتوا الشروط انكم اصدقائي توصلوا او انكم تترقوا على VIP 1. وفي شرط ثاني اصدقائي، يكون عندكم مجموعة على التليجرام وتنشروا فيها بشكل يومي عن مهامكم اليومية، ويكون فيه 40 شخص. هاي نحن خلصنا هلا من الشروط تبعيت اصدقائي الموقع يلي انتم شايفينه. هلا انا ترقيت، انا جبت، انا عملت دعوة وترقيت اصدقائي عن طريق الدعوة تبعيتي. نضغط هيك. هلا نحن بدنا نسحب من هذا الموقع الظريف. هلا اول شغلة بدي اعلمكم اياها كيف نحن بنقدر نستثمر بهذا الموقع. يعني علمناكم هلا الشيء الاساسي كيف انتم تقدروا بطريقة مجانية انكم انتم تصيروا VIP 1. هلا كيف نحن بدنا نستثمر بهذا الموقع؟ نضغط على my wallet وبنعمل هون، نضغط هيك على، وعندنا هذا عنوان المحفظة اصدقائي، هذا عنوان المحفظة تبعيت ال USDT. بتعملوا له هيك نسخ، وبتروحوا اصدقائي بتعملوا ايداع بالموقع، وهيك بهالطريقة بتحصلوا ال VIP 1 او ال VIP 2 او اي VIP بدكم اياها بطريقة مجانية. هلا بنضغط اصدقائي على withdraw، نعمل هيك، عم بيقولوا لنا قديش نحن بدنا نسحب. نسحب نحن اصدقائي 7. بدهم هون ال password اصدقائي. وبنعمل هيك هيك اصدقائي، بنكون نحن سحبنا من هذا الموقع. مثل ما شفتوا اصدقائي سحبنا وتم السحب من هذا الموقع. ومبدأ اصدقائي للموقع سهل وبسيط، واي حدا اصدقائي عنده اي استفسار تفضلوا راجعوني وحكوني، وتأكدوا الجميع راح يستفيد والجميع راح يربح. وشكرا جزيلا.